Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في la chaîne Malak Star. Alors la vidéo d'aujourd'hui غتكون مختلفة على les autres vidéos اللي طلعت من قبل. هاد la vidéo غنهضر فيها شوية على ma vie personnelle. Comment je passe ma journée, شنو كندير في la vie ديالي، كيفاش كنتغلب على مشاكلي باش نكون une femme forte وكان je continue ma vie ما تنوقفش même s'il y a des problèmes. لا في ما كتوقفش، يعني تستمر الحياه. اذا ما خصش المشاكل تغلب عليا صافي ونقبط واحد الركنه ونقول مريضه ونبدا ناخذ لي ميديكامون دو ستريس. هنا ما يمكنش نخرج من هذيك لو سيرك اللي انا فيه، غنبقى ندور معاه فينالمون غنلقى راسي صافي شرفت لي غيت 36 directement. Alors de préférence نحاول نبرد واحد شويه نتكالما ونبدا نقلب على سي كوا لا سوليسيون. الوغ لا سوليسيون ماشي نبدا ناخذ الدواء باش غنسى ولا نقلب على دوطخ ميثود اللي هي غتاثر على الصحه ديالي. بيرسونيلمون كان جافي بوكو دي بروبليم، بديت لا في ديالي من الزيرو، ولكن ما كانش عندي بروبليم باش اني نوقف. جي دي زونفون سي فري، بون جي 3 زونفون. راه ما يمكنش لا فام هنا تقول لا صافي غنمشي نعس وغنبقى نعاود في ديك المشاكل ديالي. لي زونفون تيتسنى، خصك شنو غتصرف عليهم وشنو غتوكلهم قريتهم اكسيتيرا. اذا خص ناخذ لو طون ديالي برك وغنبدا نحسبها. فوالا ناخذ ان ستيلو و بابي وغنبدا نوطي ونحسب اشنو غتعطيني الا بقيت في دوك المشاكل ديالي وتنبدا نفكر شنو غندير اكسيتيرا. باغ كونطخ الا رميت كلشي مورايا وقلت نو خصني نتحزم ونوض باسكو سي با لو مومون باش غنبرك ونبقى في مشاكلي. اذا هنا لا فام خصها تكون قويه، باش تكون قويه ماشي سهله. اذا خصني ننسى كنلوح كلشي وكنبدا لا في ديالي عاود من جديد. اي مشكل عندي ما خصنيش نكبرو ونعطيه ديك لا فالور ديالو لان ما غلقاش له الحل. شنو هو الحل؟ جو سي با. اذا كنخليه مع لو طون، فهو عضو من الاعضاء ديالي كنتعايش معاه، كنحاول اني نعيش لا في ديالي نورمال افيك مي زونفون افيك ان بو سورير، لان سينا صافي الا بقيت في مشاكلي الوغ صحتي غتمشي فيزيكمون يعني ولا مورالمون، لي ريد لو ستريس لي مالادي هذا يعني داكشي غيكسر عليا، ما نلقاش باش نقدر نساير لا في ديالي ونبقى لمي زونفون. الوغ بور نو با بور افوار اوسي باش نخلق واحد لا في زوينه لمي زونفون وليا حتى انا باش نطلع المغال ديالي، راه سي فاسيل ماشي ديفيسيل. اذا اول حاجه خصني ننسى نخوي مخي كيف ما كنخمل بلاكاري، كيف ما كنخمل كوزينتي، خصني نخمل حتى مخي حتى هو نقي اي بوا عندي فيه نوا نحيدو نرميه. جوبلي تو كناخذ اون غوم اللي كنسميها انا لا غوم سبيسيال وكنمسح، ما كنخلي حتى شي نقطه. اي حاجه غتاثر عليا كنرميها. جو فيرمي زوغاي كنسدهم، فوالا يعني حتى شي حاجه ما غتاثر عليا لداخل، ولو ان تاثر عليا راه غندخلها من هنا وغنخرجها من هنا وتوجور لا غوم. اي ايسي حتى شي حاجه ما كتاثر عليا بوا باش يكون عندي ان بون كور. خصني ننسى، الا ما نسيتش سويون سور اي سيغتان بان داكشي ما غنساش وغيبقى طول طون خدام فيا، داكشي تيطلع ويهبط. اذا جو بو با كونتيني ما في، ما غنعيش لا راسي لا مي زونفون. باغ كونطخ الا تبعتها بطريقه سويون سور اي سيغتان بانكم غتنجحوا في حياتكم. الدنيا كلها مشاكل، ولكن شنو الحل؟ اذا الحل اني نحاول ندير الحل مع راسي، اني نلقى لي سوليوشن، انا نتغلب على المشكل، ما نخليش المشكل يتغلب عليا. باسكو موا اوسي جافي بوكو دو بروبليم. انا المشاكل اللي عشت غتقول لي بوركوا انا جو سوي كوم سا. الا عاودت لكم بروبليم غتقول لي سي تري ديفيسيل بور اون اوتر فام، ولكن خصني نكون قويه باسكو خصني نتغلب على مشكلتي. وبديت حياتي اونكور من الزيرو، تغلبت على كل شيء لا ماديا ولا معنويا ولا كلها مخلطه، ولكن الحمد لله لقيت راسي فوالا يعني في هاد لاج اللي انا فيه. اي جو سوي كوم سا، ليسبري جون سون ريد، الحمد لله كناكل مزيان مرتاحه، ما كنفكرش اشنو غندير غدا ولا اشنو درت البارح. جامي كنسى كلشي.
كنعيش لو مومون اللي انا فيها دابا، داكشي اللي عندي كنعيش بيه وفرحانه، يعني كنخلق لا جوا ليا مي زونفون. توجور فو غاردي لو سورير، حتى شي حاجه ما كتستاهل اني نحرق نفسي عليها ولا غنقول لا بوركوا ولا غنعاتب راسي انه داكشي ديال الله مكتب. الوغ كنامن به و كناخذ مثال ديال وتستمر الحياه، باسكو ما عنديش اشنو غندير. والحمد لله ربي يعني كيشوفك انك قويه وعندك واحد العزيمه وانك كتضاربي باش ان دوك الوليدات كتوصليهم. الحمد لله ربي ما كيخيبناش. اذا هنا بوغ لا فام باش تكوني قويه راه ساهل، ما نخليش مشاكل يلعبوا عليا، انا نلعب عليهم، نرتاح، ناخذ وقتي، ندوز دي بون مومون افيك مي زونفون، ناكل مزيان، جو في دي سبور. لو سبور راه كيعاون مزيان اوسي بور لو فيزاج، نهتم براسي، نهتم بحياتي اون جينيرال، توجور افيك مي زونفون. اي وقيته كنعيشها مع وليداتي، والحمد لله جو في اون في اللي اللهم لك الحمد، اللي واحد اخر اللي كيقول لك فوالا سي با كيسيون ديال لا انا جي دارجون ولا ما عنديش فلوس، واحد اخر يعني عنده الحمد لله، ولكن يفي با هاد لا في اللي هي سامبل وزوينه اللي كنتمناها لاي واحد. لا في سي كوا لا في راه ماشي خص يكون عندي باش يمكن لي ندير تكون عندي اون فواتور وتكون عندي اون كروند ميزون، نو سي با سا. تكون قنوع، كتصبر، كتحمل. لا غون سبيسيال توجور جوبلي فاسيلمون، ما كنبقاش نتفكر جامي اني كنرجع للور، مو باسي كنساه تنمحيه باش اني نتذكر شي حاجه ما كنتذكر منه حتى شي حاجه. لو فيتور اشنو دير سي فري جي دي زوبجيكتيف، ولكن تيبقى املي على الله كنخدم عليهم سي فري، ولكن ما تنبرزتش راسي معاهم. جو في لو مومون الحمد لله، غنتغلب على مشاكلي، كنخليها دو كوطي ما كندخلهاش لداخل. اذا كل حاجه بوقيتها وانا غدا، والحمد لله ما في حتى هي غدا معايا، وكل شيء كيتقاد، كل شيء تيسر. هذه نصيحه ديالي لكل فام باش انها تكون قويه وما تخليش مشاكلها تغلب عليها، تعيش لافي ديالها مع وليداتها، مع لا فامي ديالها، مع راسها. سيرتو خصنا ناخذ لو طون ديالنا الكافي باش اني نحاول نلقى ذاتي، لان ما تلقاش دالي مشطونه طول الطون، مبرشطه بزاف ديال الحوايج لي زونفون، شغال ديال الدار. انا شغال ديال الدار ما تبرزتنيش، وليداتي عايشين اني كاينه، جو سوي لا، عطيهم واحد لامبورطونس كبير، مي ما غيكونش البروبليم يخليني ننسى راسي وشطونه بزاف تالمون، لان غنخلي كلشي تيتجمع ليا الوغ سكي في غتبركي الارض و تي با كونتيني تا في. باغ كونطخ الا خديت وقتي وبركت مع نفسي وكنهضر مع نفسي، جو ريسبير طول الطون، نحاول نتنفس مزيان وننظم وقتي، يعني داكشي بسيط، راه جو دوموند با شي حاجه اللي هي كثيره بزاف. والحمد لله هاد لي زيتاب كلهم تبعتهم وبديت حياتي من جديد، لان زيرو درهم، والحمد لله دابا كبرت وليداتي ترانكيل، يعني افيك اون بون ايدوكاسيون اللي كنحمد الله وتنشكرو، اللهم لك الحمد. تنطلب الهدايه لكاع الوليدات صحيحه ليهم كاملين، والحمد لله ما ندمت على حتى شي حاجه، ما ندمتش على لو باسي، لان سي فري ملي كتشوف كانوا شي حوايج زوينين وهادو مشاو، نو جو ريغريت جامي، لان داكشي ديال الله، ملي كيبغي يعطيك الله تيعطيك، ملي كيبغي يحيد لك يحيد لك. اذا هنا اي حاجه مادام محتفظه على صحتي، اي حاجه يمكن لي نوصل ليها ونجيبها من بعد. فوالا. اذا فهاد بالنسبه هاد لو سوجي بور لا فام، كاينه اون ميثود ولا دي استيس اللي غنوريكم لكم دابا بور لو مومون بور افوار اون بو اللي هي سان ريد. شنو كندير بار لو سبور اي سكو جو مونس؟ الوغ اون ميثود اللي كنستعملها 3 فوا بار سيمين، وهو سا ماساج بور لو فيزاج اللي غنبقى نستعملو بور نو با افوار دي ريد، او ميم طون ما نحتاج لا اوبيراسيون لا عمليه تجميل والو، toujours avec un beau sourire et un massage اللي هو رابيد، ما ياخذش من وقتي بزاف، اللي غيعاونك في لافي ديالك وغتكون زوينه بحالي. او بيبي سون ريد il faut toujours des soins, alors des massages اللي هما très simple avec une crème hydratante. Je prends la crème bien sûr comme ça, alors et j'étale la crème sur mon visage ونحاول باش اني نوصي دوك لي بارتي اللي تيكونوا فيها لي ريد. الوغ هاد لا بارتي هنا ايسي، هاد لا بارتي، اي بيان سور
le visage. Alors pour هاد la partie احنا les femmes une fois تنبداو كنزيدو فلاش alors كتبدا تخرج automatiquement كناخد une minute كيف ما كانت. Alors je commence tout le temps, alors je regarde la télé par exemple, ou là en train de un moment toujours vous gardez le sourire. Alors et vous massez, c'est comme un jeu, d'accord. Alors 5 ça dépasse pas les 2 3 4 minutes. Alors j'essaie de travailler cette partie, d'accord. Voilà, doucement. Et on va avec le temps, on va garder de la partie comme ça. Voilà, très bien. Ici, alors toujours je fais ça avec les doigts, doucement. Pour ne pas avoir les rides. Voilà, ça c'est un massage thaïlandais اللي كيستعملوه بزاف. ما تنفكرش اني ندير عملية تجميل. alors c'est très simple. Voilà pour les deux côtés. Alors ici, bien sûr, qui connaît des rides, on a fait de la partie. Alors j'utilise tout le temps le massage. Alors déjà la femme une fois تفوت les 40 qui بداو les rides ou la même pas avant. Alors pour moi l'âge déjà le senti, alhamdoulilah, 51 ans, avoir une peau comme ça sans rides, c'est alors pour moi c'est bien. Je suis fière de moi, bon, pas avoir une peau comme ça. N'oublie pas le sourire tout le temps parce que les gens qu'on nous stresse le visage ديالنا تياخد toujours هادوك les la position اللي عليها الوجه ديالنا. alors كيبداو يبانو لي ريد بزاف. alors essayez toujours garder le beau sourire parce que الدنيا ما كتسهل حتى شي حاجه اللي غنتقلق عليها. c'est pour avoir une bonne santé. alors la santé il y a la vie parce que il a ما كاينش عندك la santé tu peux pas continuer. voilà, c'est très alors تسكم هاد la sucée en général ما ناخدش فيها بزاف ديال الوقت. bah ce que je fais c'est la même chose. alors je peux 5 10 minutes وانا بركه. alors c'est très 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 très. alors vous voyez pour ma peau, alors sans maquillage, sans rien, vous gardez toujours une peau de bébé, comment dirais-je. voilà, vous avez vu un orchid un affaire كبير par rapport à tout à l'heure. elle est surtout هنايا هاد لا بارتي كتبدا une fois كتبدا شويه ديك لابو كتبدا ترخى. alors كتغمض لنا شويه العين ديالنا ici en bas toujours parce que la peau ديال le visage ديالنا ما كتحركش بزاف. c'est pas comme le corps ديالنا. alors حنا on bouge mais le visage ديالنا كيبقى كياخد لا بوزيسيون اللي عليها. alors de préférence chaque fois نحاول اني نضغطي pour enlever ديك la peau morte وحتى دوك لي ريد ما كيبقاوش la peau كتخدم. très bien. alors avant de vous dire au revoir, n'oublie pas de mettre les likes pour avoir une grande famille sur ma chaîne. et aussi الناس اللي اول مره تشوفوا la chaîne ديالي تابوناو وضغطوا على الجرس باش يشوفوا اي جديد. et les commentaires si vous avez des commentaires n'oubliez pas باش انكم تخليهم. ou pour la femme courage
le beau sourire, avoir la gomme spéciale et un bon cœur. Soyons sûrs et certains que, Inch'Allah, la femme تكون toujours قوية وقادة كيف ما خلى المغني ديالنا. alors مرا وقادة c'est très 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 simple ou très facile باش تكون la femme قوية. Merci et à la prochaine vidéo. Au revoir.